j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons traiter un deuxième chapitre de la comptabilité analytique. C'est la tableau de répartition des charges indirectes. Concernant la définition du tableau de répartition des charges indirectes, c'est un tableau qui regroupe ensemble des centres d'analyse où sont traitées et réparties les charges indirectes et déterminer le coût d'unité d'œuvre. يعني هاد لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت، يعني في هاد لو طابلو كندير واحد لو تريتمون وواحد لا ريبارتيسيون لدوك لي شارج انديريكت، حيت قلنا في لو فيديو اللي فايت ان لا كونطابيليتي اناليتيك il ديفيزي بار دو بارتي. عندنا فيها دي شارج ديريكت وكاينين دي شارج انديريكت. دي شارج ديريكت سو سون كوني، مي لي شارج انديريكت سو سون دي شارج انكوني ما معروفينش، دونك خصهم لا ريبارتيسيون، خصهم واحد لو تريتمون. Concernant la structure du tableau de répartition des charges indirectes, on a le tableau comme suivant. On a les sections auxiliaires et les sections principales. Je la différence entre les deux sections. Concernant la section auxiliaire, بالنسبة l'activité n'est pas mesurable. ما كيعطيناش واحد لا mesurable l'activité. وفي هاد لا section auxiliaire كتكون واحد l'absence d'unité d'œuvre عكس لا section principale. في لا section principale كدير لنا واحد لا mesure l'activité وكتكون ديك l'activité mesurable وكتكون فيها واحد l'unité d'œuvre معروفة. premièrement في هاد لو طابلو اللي خص يكون واحد لو تريتمون فيهم هما لي توتال دو ريبارتيسيون بريمير. هاد لو توتال دو ريبارتيسيون بريمير كنديروا واحد لا ريبارتيسيون لي شارج، يعني كنهزو ديك لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك اللي هما انديريكت اللي حسبنا في الكالكول ديالنا في ديك لا فورمول. كنشوف داك المونطو شحال فيه، هو اللي غادي اللي كنديرو ليه لا ريبارتيسيون اونتر لي سيكسيون اوكسيليير اي لا سيكسيون برينسيبال. يعني داك التوتال شحال ديك لا سيكسيون اوكسيليير باغ اكزومبل لينيرجي شحال كتهز من ديك توتال ريبارتيسيون بريمير، ترونسبور كيدير شحال كياخد من ديك لا توتال ريبارتيسيون بريمير، لا بروفيزيونمون اي لا برودكسيون اي لا ديستريبيسيون. اي كونسير لا ريبارتيسيون سيكوندير هي واحد لا ريبارتيسيون دي شارج اللي هما كاينين في لا سيكسيون اوكسيليير. يعني ديك لا ريبارتيسيون اللي كناخدوها من سيكسيون اوكسيليير كنوزعوها على زوج سيكسيون. تقدر تكون ديك سيكسيون اوكسيليير كيتعطاو بيناتهم باغ اكزومبل لينيرجي، كناخدو ديك لا شارج ديالها وكنحطوها كتعطي الترونسبور كتعطي لينيرجي، عاد الترونسبور كتعطي لابروفيزيونمون كتعطي لا برودكسيون لا ديستريبيسيون. فهاد لوكا كتسمى ان ريبارتيسيون كروازي. مي الا كانت لي سيكسيون اكسيليير ما كيتعاطاوش بيناتهم فهاد لوكا كتسمى لا ريبارتيسيون او لا بريزونطاسيون اللي هي سامبل. سي بون. اي كونسير لينيرجي، المونطون ديال لينيرجي الترونسبور، راه كتكون عندنا واحد ليكواسيون على حساب لي دوني ولا على حساب الا كانت سامبل دونك داك المونطون دينيرجي كيكون فيكس. مي الا كان كروازي كدير واحد النظمه ديالك كدير لها دي كالكول، وهذيك النظمه توجور الا بغيتي تحسبها كتبدا من الفوق، كدير انرجي ايكال داك المونطو ديالها في التوتال ريبارتيسيون بريمير زائد داكشي اللي عطات للترونسبور. كذلك بالنسبه للترونسبور توتال ريبارتيسيون بريمير ديالها كيساوي او لا ترونسبور كيساوي داك توتال ريبارتيسيون بريمير ديالها زائد داك لو بورسونتاج اللي عطات لينيرجي. concerne la totale répartition secondaire, concerne la section auxiliaire هنا لي فالور توتال ريبارتيسيون سيكوندير كتلقى فيهم ايكال زيرو. علاش؟ حيت كدير في الحساب ديالك كدير انك توتال ريبارتيسيون بريمير
ناقص المونطو ديال لينيرجي زائد داك الترونسبور، داكشي اللي عطات الترونسبور. داك لو مونطو اوتوماتيكمون تلقاه زيرو. علاش؟ حيت ديك لا سيكسيو اكسيلير درنا لها ريبارتيسيون مبقى فيها والو، يعني كامله رجعت لا سيكسيو برينسيپال. دونك في لا سيكسيو برينسيپال فين غادي نلقاو دوك لي مونطو اللي تحيدو من لا سيكسيو اكسيلير. يعني في توتال ريبارتيسيون سيكوندير في لابروفيزيونمون خاصة كتاخد دوك لي شارج او لا ديك لا توتال ريبارتيسيون بريمير زائد المونطو ديال لينيرجي في ديك لابروفيزيونمون زائد ترونسبور في ديك لابروفيزيونمون كيعطيك لا توتال ريبارتيسيون سيكوندير. نفس الكالكول كيكون على البرودكسيون وكيكون في لا ديستريبيسيون. باش انك تفيريفي اولا دير واحد لو تريتمون دو فيريفيكاسيون بلي ان لي كالكول ديالك صحاح، غتاخد داك التوتال ريبارتيسيون سيكوندير غتجمعو وغتنقص منه لو توتال ريبارتيسيون بريمير تعطيك زيرو في لا ديفيرونس. تاني حاجه بالنسبه للاناتور دونيتي دوفر هي توجور دي دوني كيعطيها لك في لي دوني كتكون ديما معطيه في ليكزارسيس، يعني كتعطاك في ليكزارسيس كيعطيك لا باز كالكول ديالها، ممكن يعطيك دوك لي فراز اللي غتحتاجهم كيكونوا سو فورم دي دوني. النومبر دينيتي دوفر هما اللي هما كاينين في لي دوني، غير هما كيعطيك كتبازي عليهم في لا ناتور دونيتي دوفر. يعني في لابروفيزيونمون كيقول لك مثلا ان شرينا واحد لا كونتيتي مثلا 1 كيلوغرام دو ماتيير بروميير في لا ناتور دونيتي دوفر. دونك النومبر دونيتي دوفر قال لك شحال دابا شحال شرينا من ديك كيلوغرام في لي ماتيير بروميير. كتشوف ليكزارسيس لي زاشا ديالك شحال شرينا من كيلو، شرينا 90 كيلو، دونك ديك 90 هي اللي كناخدو وكنديروها في لابروفيزيون. كذلك بالنسبه للبرودكسيون كذلك بالنسبه لا ديستريبيسيون. وبالنسبه للكو دونيتي دوفر الحساب ديالو توجور كيكون فيكس، هو لا توتال ريبارتيسيون سيكوندير مقسومه على النومبر دونيتي دوفر. نمشيو لواحد ليكزومبل. هاد ليكزومبل غادي نتريتيو فيها لي دوني اللي قلنا لي كالكول باش نعرفوا لا ميثودولوجي دو كالكول ديال لي كو دونيتي دوفر طابلو دو ريبارتيسيون لي شارج انديريكت. فوالا ليكزرسيس ديالنا فيه توتال ريبارتيسيون بريمير، عندنا توتال ريبارتيسيون لي شارج انديريكت هي 300 الف درهم. دونك اول حاجه خصنا نديرو ديك لا ريبارتيسيون لديك لا شارج، غنقسمو على لي سيكسيو اوكسيلير وغادي نقسمو على لي سيكسيو برينسيبال. في ديك لينيرجي قال لك كتاخد 20% من ديك 300 الف، ترونسبور كياخد 30% من ديك 300 الف، لابروفيزيونمون كذلك 30%، برودكسيون 10%، الى ديستريبيسيون 10%. ملي كنديرو لا بروميير ريبارتيسيون كنحطوهم سو فورم دي فالور. كنمشي عاوتاني لينيرجي و ترونسبور. لينيرجي و ترونسبور بالنسبه لا سيكسيون هنايا ملي ما كتلقاش لا فالور ديال لينيرجي شحال عطات للترونسبور، ترونسبور شحال عطا لينيرجي، دونك ان هادي هي واحد لا ريبارتيسيون اللي هي سامبل ماشي كروازي. دونك في هاد الحاله كتكون غير لا سيكسيون اوكسيلير كيعطي ديريكت لو سيكسيون برينسيبال. بالنسبه للانرجي كتعطي 20% لابروفيزيونمون، 60% لا برودكسيون، 20% لا ديستريبيسيون. وترونسبور 40% لابروفيزيونمون و لا برودكسيون ما كتعطينا والو، و 60% لا ديستريبيسيون. طادو لا ريبارتيسيون سيكوندير غنجمعو لا ستوم. بالنسبه للانتر دونيتي دوفر سو سون دي دوني. عطاونا لابروفيزيونمون فيه 1 كيلوغرام دو ماتيير بروميير اشتي مزيان، لا برودكسيون فيه ان ارتيكل فابريكي et la distribution 100 dirhams de vente. Concernant les autres informations, on a achat de matière première 3000 kg à 5 dirhams par kilogramme. Donc, شرينا واحد 3000 كيلوغرام ديال الماتير بروميير، وشاك كيلو راه كيعطينا كنشريوه ب5 دراهم. وفي لا برودكسيون ديال لا سوسيتي راه نشات 2000 ارتيكل، والفونت راه ديك 2000 ارتيكل بعتها 200 درهم باغ اونيتي. لوكزارسيس قلنا لينيرجي كتساوي 60000 درهم زائد زيرو، ترونسبور كتساوي 90000 درهم زائد زيرو. علاش قلنا ان زائد زيرو؟ حيت في لا سيكسيون اوكسيليير عندنا واحد لا ريبارتيسيون اللي هي سامبل،
ماشي كروازي. كنت كروازي غتكون لينيرجي كتساوي 60,000 درهم زائد لوطو ديال لو ترونسبور كتساوي 90,000 درهم زائد لوطو ديال لينيرجي. دونك ابخي يعني ملي درنا لي مونطو ديالنا قلنا ان لي شارج انتيريك كتساوي 300,000 في التوتال ديالها. دونك ملي غديرو 300,000 باش تعطي لينيرجي 20%، غنديرو 300,000 و 20%، دونك كتلقى 60,000 بالنسبة للإنرجي، ترونسبور 90,000، ابروفيزيونمون 90,000، برودكسيون 30,000، ديستريبيسيون 30,000. هادو هما لا توتال ريبارتيسيون بريمير. كونسيغ لينيرجي قلنا ان كتساوي 60,000 و ترونسبور 90,000، دونك ديك 60,000 بالنسبة للإنرجي مع لاخر كتانولا يعني تحيدات. وفين مشات؟ مشات 20% لابروفيزيونمون، 60% برودكسيون، 20% للديستريبيسيون. دونك 60,000 و 20% 12,000، والأخرى برودكسيون 36,000 والديستريبيسيون 12,000. دونك ملي غنجمعو 12,000 36,000 12,000 راه عطينا 60,000. دونك لينيرجي بقى فيها والو، غتولي ناقص. دونك ميم كالكول بالنسبة للترونسبور. وفي التوتال ريبارتيسيون سيكوندير راه ملي غنجي نحسبو كنديرو التوتال ريبارتيسيون بريمير ديال لينيرجي فيها 60,000، وشحال في المونطو ديال لينيرجي بالناقص فيه ناقص 60,000. دونك 60,000 ناقص 60,000 غتعطينا زيرو. كذلك بالنسبة للترونسبور عطينا زيرو. دونك لا اكسيليير كاملة درنا لا ريبارتيسيون، داكشي علاش في التوتال ريبارتيسيون سيكوندير عطانا زيرو. اي كونسيغ لابروفيزيونمون، هاديك لي مونطو اللي عندنا يعني ديك 138,000 فين جبناها درنا توتال ريبارتيسيون بريمير 90,000 زائد 12,000 ديال لينيرجي زائد 136 او لا 136. داكشي علاش عطاتنا 138,000، يعني هاديك راه 36,000. المهم باش نلقاو 138,000 90,000 زائد 12,000 زائد 36,000 عطاتنا 138,000. كذلك بالنسبة لا برودكسيون 30,000 زائد 36,000 66,000، ولا ديستريبيسيون 30,000 زائد 12,000 زائد 54,000 هي 96,000. ناتور دونيتي دو دوفر راه كيتعطى سو فورم دي دوني، و النومبر دونيتي دوفر هنا يعني كنشوفو دوك لي دوني اللي عطاونا في ليكسيرسيس، خاصة كنمشيو ملي كنهضرو على بروفيزيونمون كنهضرو على لاشا. كنشوفو شحال شرينا من الماتير بروميير، قلنا في لي دوني ان شرينا 3000 كيلوغرام، وفي لا ناتور دونيتي دوفر قالك 1 كيلوغرام، يعني هنايا بحال كتسول راسك شحال من كيلوغرام شريت في ديك لابروفيزيون. شريت 3000، دونك غنحط 3000. في لا برودكسيون كذلك قالك واحد ارتيكل فابريكي في لا ناتور، دونك النومبر دونيتي دوفر كنشوف شحال لا برودكسيون ديال لا سوسيتي. قلنا في لي دوني انها نتجات ان لا سوسيتي نتجات 2000 اونيتي او لا 2000 ارتيكل، دونك 2000 هي اللي غنحط في لا برودكسيون. وفي لا ديستريبيسيون قالك 100 درهم دو فونت، يعني بحال كتسول راسك شحال من 100 درهم في ديك لا فالور اللي بعت بها المارشانديز ديالي او لا البرودوي فيني ديالي. دونك لا ميثود ديال الكالكول غادي نشوفو شحال شرينا شحال بعنا ديال لي زارتيكل 2000 وشحال باش البري اونيتير 200. دونك ملي غنديرو 2000 فوا 200 كنلقاو واحد لو مونطون، دونك داك لو مونطون لقينا بالدرهم، يعني شحال من درهم جمع، ولكن حنا بغينا شحال من 100 درهم في ديك دونك غنديرو 2000 فوا 200 نقسموها على 100 غنلقاو فيها 4000. كونسيغ لكو اونيتي دو غنديرو باغ اكزومبل لابروفيزيونمون او لا برودكسيون لا ديستريبيسيون، غنديرو لا فورمول ديالنا هي لا توتال ريبارتيسيون سيكوندير مقسومه على النومبر دونيتي دوفر كتساوي لو كو دونيتي دوفر. يعني غنديرو في لابروفيزيون 138 مقسومه على 3046، 66,000 مقسومه على 2033 بالنسبه لا برودكسيون، ديستريبيسيون 96,000 مقسومه على 4000 غتعطينا 24. كونسيغ لا كوريكسيون فينال فوالا اللي بغاو زعما يعاودوا لا كالكيل ديال ليكسيرسيس. وبالنسبه لا بروشين فيديو غادي نحاولوا ما امكن نوصلوا لكم لي ميساج ان كيفاش لي كالكول ديال ليكو، خاصه لي كود داشا، لي زانفونتير ديال كود داشا، الكود برودكسيون،
et le code revient وأخيرا الريزولتا analytique.